بشرى، علاش ما كتصوريش النصيرينيات اللي كتخدمي معاهم؟ كنبغيو نشوفوهم. هذا السؤال كيتطرح ليا بزاف الصحيبات. انا كنامن بواحد الحاجة سميتها العين، لان النص اللي ميت في الجبانيه قاتلاه العين ديال بودحشه. انا واحد النهار تقلبت عليا البردعه وراني صقعه وزغبيه الايام، وريت النصيرينيه وكا هضرت على واحد جوج كلمات، هي ديك لا غدا طالعه في الدروج، هي تزلق من 7 درجه، جات مقردعه على قلقولتها حتى الارض، مشى ليها الحك ومشى ليها عظام الطيو، بقات مجبوده مسهطه ليا تما في ال comedor. كانت كتعاوني، تزادت عليا الخدمة، خاصني دابا وساعة نمشي عندها، ولات عندي مسؤولية ديال الجروه، ما بقات لا تهضر لا تكلم معايا، مسكينه عا جالسة كتنين وجالسه كتزوق وتشرب في باراسيتامولات وفي بوكش تربح. قلت لها بشرى جمعي مراودك او طوي او سدي، jamais توري شي نصرانية، حيت راكي باقا محتاجاهم وباقا خصك تخدمي وتدخلي الريالات وتدخلي الفلوس. مانيش اختي ça va pas de la tête نوري النصرانيات، نصدق انايا في الخدمة وحده كتزاد عليا تا خدمتهم، كيتزادوا عليا شماره الجروات، حيت كامل عندهم الجروات والجراوي. لا خيتي، ما عندك ما ديري بيهم. المصرينيه راه بحالي هكايا، عندها عينين من خرفهم شعطاطه، هما انيقات وكيلبسوا مزيان. حتى انا ملي كنكون خارجه راه ما نقولكش راه طايح اكثر من نايض. المهم كاع ما تسناي، غادي نوريهم لك، وما عمر هذاك النهار تشوفيه، تشوفي عاقه مقومي، حيت انا الحمد لله راه كندير الاذكار ديالي. نوضي الصحيبه، جمعي مراودك، حرحري ال explore.